كون ما فماش ارشيف ما لقيناش اكسي برشا الارشيف وكاش باش نجم فما حتى تراس على الحكايه. قررت باش نخدم على سيدي باش نخدم على الميموار نتاع لي زونسيان بريزوني نتاع 9 افريل مي دون ميثود شويه. Apparemment, je suis sensible. Je suis bien sensible à ces points. Voilà. La chatre de Saur, c'est le col qu'on a. C'est le col qu'on a. 9 avril. 9 avril, c'est la ceinture de la barane. C'est le col qu'on a. C'est le col qu'on a. C'est le col 9 avril. C'est le col qu'on a. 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 ومن بعد مع الوقت وفيت فجاه فت 9 افريل ما عادش موجود معناتها مانتنون اللي كومبليتمون غازي ما فماش حتى عرس حتى بني حتى شيء فت ولا اليوم باركينغ سوفاج ما فما حتى تراس عليه. باش يصير عليه موديفيكاسيون شويه باش نخلقوا فيه دي ليو يشبه شويه للحبس تاع 9 افريل à travers les mémoires متاع les anciens prisonniers qui m'ont présenté comme l'aire qui m'a chambre les anciens prisonniers اللي هم على قضايا راهي عامهمش معناتها ماهمش قضايا معناتها اجتماعيه عاديه سرقه